سلام البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله تكونوا باحسن الاحوال. مبروك عواشركم البنات. انا هاد الفيديو حطيته لكم معطل شويه. عارفه يعني السيمانه الاخرى ديال العيد هذه غيكونوا الناس ديجا وجدوا شرو المقادير الحلوه ديالهم وكل شيء، ولكن معليش ظروف خلاتني نتعطل. المهم غادي نعطيكم هنايا مقادير ديال واحد الصابلي زوين بزاف، واحد الصابلي روعه، يعني كيجي خطير، كيجي زوين بزاف. انا سميتو صابلي رافاييلو، اللي كيعجبو الشوكولا ديال رافاييلو هذا غيحمق عليه. عندنا في المقادير البنات كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال السكر كلاص سكر كلاصي، وكاس ديال الزيت. الكيسان ما كيكونوش عامرين حتى للفوق. عندنا جوج بيضات، جوج صفارة البيض وبيضه كامله. هذا هو البيض، البيض اللي كنت نقص غادي نحيدو، ما محتاجينوش. عندي هنا البنات الفلون ديال الكراميل، اللي عنده الفلون ديال الكراميل يديرو، اللي عنده ديال الفاني يديرو، اللي بغى يستغنى عليه يستغنى عليه، ولكن هو كيزيد واحد المذاق زوين في الصابلي وكيعطيه واحد الهشاشه اكثر، كيجي بنين بزاف به. المهم عندنا جوج ديال ساشي ديال الفاني، هادو فاني بودر، اللي عنده سكر فاني يديرو، يدير جوج ماشي مشكل. وعندي الدقيق حسب الخليط، و معلقه صغيره ديال خميره الحلويات بحال هكا، ما تكونش عامره. وعندي جوج معالق ديال نشا عامرين، نشا الذره، اي نشا مايزينا او لا اي ماركه. انا هذا راه ماشي مايزينا ولكن نشا ديال الذره، غندير منه جوج معالق. وشويه الملح البنات، ضروري شويه الملحه، انا راه نسيت ما قلتش ولكن راه غادي نديرها من بعد. شويه الملحه في اي حلوه، يعني اي حلوه خصنا نديرو فيها شويه الملحه باش تعطينا داك التوازن في المذاق. ونسيت ما قلت لكم رابعه ديال الزبده، نخرجوها من قبل من الثلاجه بواحد الساعتين باش تجينا هكا مطلوقه. راه ما كنتش حاطه في المقادير، نسيت ما حطيتهاش حيت كنت حاطه على جنب باش تطلق. غادي نخلط المقادير كلها ما عدا البيض والخميره والدقيق، غادي نخليهم الاخر. غادي نخدم هنايا الزبده مزيان. ولدي كيطلع عليكم باغي يسلم باغي يعجن معايا. كنبقى نخلط مزيان هذا الخليط، كنخلط مزيان حتى يولي متجانس، يولي عندي بحال الكريمه ديال الزبده. هنا زدت خميره ديال الحلويات والبيض، وغادي نبقى نزيد بالدقيق بشويه بشويه. الدقيقه البنات غير بشويه عليكم، ما تزربوش، بشويه زيدوا الدقيق بشويه بشويه، حيت لا قصحتوه غادي يتجمع لكم، ما غاديكم الشكل مزيان، غادي يتجمع في الفران من يكون يطيب. ولا خليتوه مرخوف عاود غادي تطلق لكم في اللاطه، غيجيكم الشكل ديالو ما زوينش. كتخليوه ما بين وبين. في الاخر غادي نوريكم انا الشكل ديال العجين كيفاش كيكون. غادي نستمر بحال هكا. هانتوما شوفوا، شفتوا ما قاصحش وما مطلوقش في نفس الوقت، كتجي بحال هكا العجين. هز ليا البنات كيلو الا ربع ديال الدقيق، وانتم على حسب البيض. الا درتوا البيض كبر من هذاك اللي درت انايا يقدر يهز لكم اكثر، او لا يقدر يهز لكم قل على حسب. ولكن هانتوما كتشوفوا العجين كيفاش داير، ما مطلوقش وما مقاصحش بزاف، كيكون العجينه رطبه. غنديرها في بلاستيكه وغادي نخشيها في الثلاجه مده ساعتين عاد نخدم بها. هذا الصابلي من بعد ما خرجته من الثلاجه خلوه يبرد البنات مزيان مزيان، على الاقل ساعتين. الا كنتم محتاجينش بيه داك النهار ديروها عجنوها بليله قبل وخشوه في الثلاجه، كيجي احسن وكيبقى الشكل ديال الصابلي ديالنا زوين. انتم البنات انا غادي نسرحها ما بين جوج ديال البلاستيكات، كتجي احسن ما نبقاو نديرو في الدقيق ونقصحو في العجينه. هكا كيجي كيسهل علينا نديرو المدلك، وفي نفس الوقت ما كنديرو لا دقيق لا والو. غادي نخدم بهذا الطابع الدائري، القطر ديالو صغيور، شفتوا كيفاش الحجم ديالو قداش. غادي نوريكم شحال كتكون في العلو ديالها، ما كتكونش غليظه وما كتكونش رقيقه. انا حيت ما غنديرش وحده على وحده، غادي ندير غير وحيده وغادي نزوقها من بعد. غنستمر بحال هكا البنات في التقطاع ديال الحلوه ديالي حتى نكمل العجين اللي عندي.
غنستفى في اللاطه وغادي ندخلها الفران. ديما الصابلي ما يكونش العافيه مجهده بزاف، انا كندير عافيه 160. غادي ندوزو دابا للحشوه ديال الصابلي ديال رافايلو ديالنا. غادي ندير زلافه ديال الكوك، غادي نطحنها مزيان، غنيلها، وغادي نزيد عليها هاد الوافر، هاد الباستا هادي كتكون معروفه، كتكون بنينه بزاف، هادي ديال الفاني زوينه بزاف. غادي ندقدقها غير بيديا بحال هكا، ما نطحنها ما والو، باش تبقى فيها داك شويه داك القرمشه من الداخل. هذه كتجي ملي كتخلطوها مع الكوك كتجي بنينه بزاف. صدقوني البنات هاد الصابلي الا جربتو غادي يعجبكم، يعني رائع. هذا بنين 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 بزاف. انا شخصيا كيعجبني. بالنسبه لي كاين الناس اللي كيبغيو الكوك، كاين اللي ما كيعجبوش الكوك، هذه ماشي ديالته، هذا الصابلي ماشي ديالو. هذا كيجي في المذاق ديالو تماما بحال الشوكولا ديال رافايلو. اللي كيعجبو الشوكولا ديال رافايلو غادي يعجبو هاد الصابلي. هذا غادي نزيد عليه معلقه ديال الزبده، من الافضل تكون زبده حيوانيه باش يجيكم المذاق زوين. وغادي غادي نجمعو في الاخر بالحليب ديال ناسلي، الحليب المركز المحلى. كنبقى نزيد فيه بشويه بشويه حتى كنلقى واحد الخليط اللي نقدر نديرو كويرات صغار بحال هكا. انا هنايا خلطته مزيان، غادي نديرو كويرات وغنديرو في هاد القوالب بحال هكا. انا حاجتي بديك القوالب اللي كيكون فيهم حفيره. اللي ما عندوش هاد القوالب ديال السيليكون البنات ماشي مشكل، غادي تسرحوه هاد الخليط ما بين جوج ديال البلاستيكات، تقطعوهم بنفس القطعه اللي قطعنا بها الصابلي ياك، وديروا تاخذوا شي غلاقه ولا شي غلاقه ديال العكار ولا شي، المهم شي غلاقه صغيره اللي تعطيكم بحال بحال هاد التقيبه هذه اللي كاينه في هاد المول. تقبوها من الوسط صافي وتحطوها فوق البسكو فوق الصابلي ديالنا. ما حتى حاجه. اللي ما عندوش هذا القالب ماشي مشكله، ديال السيليكون غير كيسهل عليك شويه وصافي. تسرحيها وسط جوج بلاستيكات راه غتجي مزيان. انا هنايا غادي نستفى وغادي ندخلها للكونجيلاتور. من بعد ما دخلت الحلوه للكونجيلاتور حتى جمدات مزيان، غنخليوها حتى تجمد باش داك الكوك يجمد لينا مزيان وما يطيحش لينا في الشوكولا. هنايا البنات دوبت شويه الشوكولات، ما زدت عليه حتى اضافات، لا زيت لا والو، غير الشوكولا العادي. انا عندي هذا شوكولا غيش، يعني الشوكولات الحقيقي ماشي الشوكولات ديال الاخر، ولكن اللي عنده الشوكولات العادي الماركه ديال كالا راها زوينه في المغرب، يديرها ماشي مشكل. غادي نبقى بحال هكا البنات. هو ملي كيكون الصابلي جامد دغيا كيشد فيه الشوكولا وما كيتفرتش لينا داك الكوك منه، يعني كيبقى الشوكولا عندنا نقيه حتى كنكملوا الحلوه ديالتنا كامله. انا كنحاول هنا كيف شفتوا كنميل الحلوه فوق الفورشيط باش هذيك التقيبه الوسطانيه تبقى ليا خاويه وما تعمرش ليا بالشوكولا، حيت من بعد غادي نعمرها بالكراميل. غنستمر بحال هكا وغادي ندخلها المجمد تبرد وتشد راسها. خرجت الحلوه ديالنا من المجمد، تكون شاده راسها كنديروها في المجمد غير على الشوكولا البيضاء كتبقى شويه دغيا كتذوب باش نتحكموا فيها مزيان وما تبقاش تلصق لينا في يدينا. كنخرجها من المجمد، غادي نزينها بالكوك هكا. الكوك ما كنطحنوه ما ولكن نخليوه غليظ باش يجينا بحال الشكل ديال ديك الشوكولا رافايلو من الفوق يكون فيه الكوك. وغادي نزينها بالمكسرات. عندي هنايا غادي ندير نوازيت وغندير الكاوكاو والنوا كاجو، غادي نحطها بحال هكا حتى نكمل. عاد غادي نزينها بالكراميل وبالمكسرات. غنستمر بحال هكا حتى نكمل الحليوات كاع اللي عندي. ملي كتكون جامده الحلوه كنتحكموا فيها كيف بغينا، كتبقى شاده البروده. هذا البنات هو الكراميل اللي كنت صاوبت معكم، كيجي زوين بزاف. هذا الكراميل واقتصادي. غادي ناخذ الكبيرطات غادي نضغط عليهم بحال هكا، نهبط لهم داك الجناب ديالهم باش يجيوني عراض، حيت عندي هادو صغيورين ما لقيتش اللي كبر منهم.
غادي نحطهم في الكويرطات بحال هكا البنات، وغادي ننزلهم في الصينيه. غادي ناخذ الكراميل ديالي، كنخليوه حتى يبرد تماما باش ما يخسرش لينا الشوكولا صافي. وغادي نبقى نعمر دوك الحفيرات اللي قلت لكم خويوهم من الشوكولا، ضروري تخويوهم من الشوكولا باش تلقاو فين تحطوا الكراميل صافي. غادي نستمر بحال هكا وغادي نزين بالمكسرات من بعد. من بعد ما عمرت الحفيرات بالكراميل غادي نحط دابا النوازيط، ومن بعد غادي ندير الكاوكاو ونواد كاجو. اي مكسرات البنات عندكم، اللي عنده غير كاوكاو يديرو ماشي مشكل. شتو الشكل ديالها كيفاش كيجي على القرب، كتجي زوينه في الشكل والمذاق اكثر من رائعه، كتجي بنينه بزاف هاد الحلوه. واللي محبي الشوكولا رافايلو غادي تجيهم هاد الحلوه على الكانه زوينه بزاف وبنينه. غنستمر بحال هكا كنعمر بالمكسرات حتى نكمل كاع الحليوات ديالي. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا، كتجي زوينه بزاف شكلا ومذاقا. نتمنى تعجبكم هاد الصابلي وتجربوها ان شاء الله يا ربي وتعجبكم وتعجب وليداتكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفه اخرى. مع السلامه.